Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc on va continuer la résolution de la fiche TD numéro 5. On s'est arrêté l'autre fois à la question numéro B de l'exercice numéro 1. D'accord. Bien sûr, on vous a laissé la deuxième fonction, d'accord, comme un travail à faire. Maintenant, le même principe. اللي خدمنا به في la première fonction في la table 1 d'accord معناتها هنايا دوك معليش نرسم لكم غير la table de Carnot في الزوجه كيفاش تجي دوك تجي sous forme دوك 16 معناتها فيها 16 كاز d'accord comme ça دوك طيح لكم هنايا 16 باسكو فيها 16 هايله باسكو كاين 16 فالور دوك هنا نديرو x y وهنا z t d'accord هنا 0 0 0 1 1 1 1 0 on a 0 0 0 1 1 1 1 0 voilà. Donc le remplissage شوفوا مليح كيفاش يجي داير دوك هذاك لو صوتي من كاين داكور معناتها دير هنايا لا بروميير فالور لا دوزيام لا تروازيام لا كاتريام بعدا سانكيام سيزيام ساتيام ويتيام بعد هنا ثاني دير هذاك لو صون معناتها تهود كاع لتحت معناتها لو صون يندار في لي كولون وثاني في لي لين معناتها دير هذا السطر وهذا السطر من بعد دير السطر الاخير وتعاود تولي مارشاريا داكور فوالا دونك كيما هنايا تبعوا معايا باش غادي جو رومبليغ وثاني اون اوتر ميثود باش تجيكم سهله رقموا قبل ما تبداو تخدموا مثلا هنا غادي ترقم دير 0 1 2 3 حتى ل 15 داكور وهنايا تجي كيما هكا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 وهنا 12 13 14 15 فوالا اي من بعد اش دير الزيرو هذا تحطه هنا تاع 1 تحطه هنا تاع 2 تحطه هنا تاع 3 تحطه هنا وتاع 4 اكسيتيرا معناتها تكون ديجا مرقم هنايا 3 4 5 حتى ل 15 فوالا. المهم تخدموا المهم لي فالور يكونوا متناسقين مع لي فاريابل هذا سي ليسونسيال داكور. دوك نوريكم كيفاش نعمروا معليش بالطريقه هذيك الرابيد. دوك عندك هنا 0 0 0 0 راني حابس حتى لهنا دوك دير هكا 0 0 0 0 من بعد 1 2 3 4 0 واحد اخرين 0 0 تعاود تجي المارش تروح للتالي وتعاود تولي مارش اريير. هنا عندك 0 0 0 0 دوك 4 تاع لي 0 دوك تجي هنا تعمرهم 0 0 بعد هنا عندك 1 1 1 1 تجي هنا الفوق وتعمرها 1 1 1 كاع دير فوالا. دوك هنا اش دير لي ريغروبمون تاعك. دوك هنا عندك لو شوا سوا تريغروبي هادو 4 تاع لي 1 داكور يخرج لك ان سول تير داكور ولا تنجم تريغروبي كيما هاك. دوك عندك هادي دوك هنا تريغروبي 8 تاع الاصفر كيما هاك داكور ولا 8 تاع الاصفر كيما هاك ها مالا زوج تاع لي ريغروبمون. دوك في هادي يخرجوا لك زوج تاع لي تام وهذه يخرج لك تام واحد. دوك تا عندك حريه الاختيار سواء تخدم بهذه ولا هذه المهم غادي يعطوك نفس النتيجه مثلا كنا نخدموا بليميتر اش تعطيك شوفوا مليح هنا اش تعطيك اكس ايغريك تعطيك اكس ايغريك دوك اف 2 تعطيك اكس ايغريك وكنا نخدموا بهادو داكور كيما هنايا هذه دوك اللي ما تبدلش منها هي الاكس في اللي ما تبدل زائد اللي ما تبدلوش منها. هنا راكم تشوفوا كاع تبدلوا معناتها زادوا تي ما ندي فيهم حتى وحده باسكو كاع تبدلوا ها. دوك هنايا الاف 2 تعطيك اكس فوا دوك نروح للترم الزوج اش يعطيك هنايا مع هذه دوك هذه الفوقانيه مع هذه دوك هذه مع هذه روماركم مليح بلي هنا عطاك الايغريك ما تبدلش وهادو 4 كاع تبدلوا معناتها بين زادوا تي ما ندي والو دونك تعطيك ايغريك فوالا. وديت انا الكومبليمون ما ديتش الكومبليمون باردون باسكو زيرو وراني نخدم بلي ماكسير وهنا خدمت بلي مينتال باسكو عطيتهم 1 1 عليها درت ديريكت بلا ما ندير الكومبليمون. وهنايا الاكس لقيتها باسكو هنايا راهي زيرو خليتها باردون هذه مع هذه راهي زيرو خليتها بلا كومبليمون وهذه كذلك من درت هكا مع هكا شفت هنا اللي ما تغيرش لقيت بلي الايغريك هي اللي ما تغيرتش داكو عليها خليتها هكا باسكو راهي زيرو راكم تشوفوا عطاتكم نفس النتيجه نفس النتيجه فوالا. دونك كانت هذه كومون دريسي لا طاب دو فيريتي لا باردون لا طاب دو كارنو وين تكون فيها ان نومبر دو فاريابل ايتيغال ا 4 معناتها تخرج لكم 16 فالور داكور فوالا. دونك جو باس على l'exercice numéro 2
جو باس على l'exercice numéro 2. دوك هنا عطاوني دي زيغاليتي، قال لك بروفيهم ا ليد داكور ا ليد دو لا طاب دو كارنو. بون حنا ماش نبروفيهم الجبريكمون، دوك الجبريكمون نخليها لكم نتوما تخدموها باسكو سي سامبل. دوك هنا اش دير، تزيد هنا دير كومبليمون باش هاد الكومبليمون مع هاد الكومبليمون يروحوا. دوك هنا نعطيكم دي زاستيس داكور. كيما هنا اش دير هنا كومبليمون وتزيد هنا ان اوتر كومبليمون. دوك زوج تاع لي كومبليمون يروحوا يبقى لكم غير هذه الدخلانيه وتساوي بي كومبليمون داكور. فوالا باش تنجموا تخدموا باسكو كي يكون هكا كومبليمون من الفوق يصعب عليكم الخدمه. دوك نتوما ماذا بكم تقلعوه باش اليميني اش دير في الايغاليتي في زوج دير لهم كومبليمون كومبليمون داكور. باسكو كي تقول اف تساوي اف غير اللي درت اف كومبليمون تساوي اف كومبليمون. هذا هو لو برانسيب. لا ميم شوز هنايا ثاني تنجموا ديروا هنا ان كومبليمون بعد الديفيزي ولا ديفيزي. هذا نتوما عندكم حريه الاختيار. دوك انا نقترح عليكم انكم هذا تيليمينوه ديروا له كومبليمون من الفوق وهذا تزيدوا هنا ان كومبليمون. كي ديفيزي هذا شي يولي لك اكس بلس y x كومبليمون بلس y. هذا كي دير له كومبليمون يولي لك x كومبليمون بلس y. ايوا تخدم دوك هذا الكومبليمون روح وتخدم. وهنا ما عندكش كومبليمون دونك ما عندكش اشكال تخدم عادي. هنا تخدم عادي باسكو ما عندكش اشكال. دونك هنا الجبريكمون معناتها تقبض هذا لا بارتي غوش ديرها لا ديستريبيسيون لي زاكسيون دو لاجبر وكاع لازم تتحصل على بي داكور. لازم تحصل على بي. حنا اش غادي نديرو غادي نوريكم كيفاش نقبضوا اون فونكسيون داكور ولا اون اكسبرسيون ونرسم لها لا طابل دو كارنو تاعها. نكتبوا مليح. بون قبل ما نبدا نخدم نشوف شناش عندي من فاريابل. عندي الا والبي والسي هذا مكان. دونك عندي ثلاثه. دونك غادي نرسم اون طابل داكور. اون طابل فيها ثلاثه تاع فوالا. دونك عندي لا طابل هكا انت يجوني فيها 8 تاع لي فالور باسكو 3 تاع لي فاريابل تعطيك 8 تاع لي فالور. دوك نديرو الا نديرو هنا البي ونديرو هنا السي داكور. بيان سور حنايا درنا الكومبليمون صاي محيناها لازم تما نلقاو بي كومبليمون معناتها هذا لازم يعطيك بي كومبليمون. دوك نشوفوا لي اسكو يعطيني بي كومبليمون ولا لا. دوك هنا عندي 0 1 هنا عندي 0 0 0 1 1 1 0. دوك تبعوا مليح لا طاب دو كارنو سي اكسترا اوردينير. علاه باسكو تعطيك واحد لاستيس مهما كانت لا فونكسيون تنجم تعمرها في لا طاب دو فيريتي. بار كونتر كي تكون عندك اون فونكسيون كيما هكا ونقول لك عمر لي لا طاب دو فيريتي تجي فريمون ديفيسيل. بصح مين تكون تعمرها في لا طاب دو كارنو باسكو لا طاب دو كارنو سي كوا سي اون طاب دو فيريتي. معناتها لا طاب دو كارنو لا طاب دو كارنو هي اون طاب دو فيريتي بصيغه اخرى. هذا مكان معناتها لا طاب دو كارنو ثاني هي تعطيك لا طاب دو فيريتي. دوك متى كون نقول لك هذه عطينا لا طاب دو فيريتي تاعها غادي تجيني شويه صعيبه. خاطر علاه الاولى نستفوا الا بعد البي بعد السي اونسويت نعمروه اونسويت من بعد نقبض الا مع البي ا كومبليمون بي كومبليمون نرسم لهم كولون وحدهم. بعد ا بي كومبليمون سي كومبليمون ونرسم لهم ان كولون وحدهم انسي دو سويت. من بعد نرسم لا كولون جلوبال تاع الاف. دوك تشوفوا مع الكارنو اسهل ما يكون اسهل ما يكون. دوك تبعوا معايا. اول حاجه نقبض هكا شوفوا مليح باش ندير هكا باش تشوفوا مليح. نجي هنايا دونك ماشي نعاود نكتبها هنا باش ما تخلطوش. دوك هنا اي تيغال لازم تقول ا كومبليمون بي كومبليمون بلس ا بي كومبليمون سي كومبليمون بلس ا بي كومبليمون سي. فوالا دوك هذه هي لا فونكسيون ولا هذه ليكسبرسيون تاعي بعد ما درت دو كومبليمون. معناتها كي درت انا دو كومبليمون دوك زوج راحوا والبي ولات لي فيها كومبليمون. دوك تبعوا مليح كيفاش غادي نعمر هادو هنايا باسكو غادي نتخيل بلي هذه سي اون فونكسيون وغادي نعمرها لي فالور تاعها. شوفوا مليح اول حاجه تكتب هكا ا كومبليمون بي كومبليمون. اش معناتها ا كومبليمون بي كومبليمون؟ ولو مالكم مليح كي راهي مكتوبه على شكل دي مين تيرم. شوفوا مليح راهي سو سون سو فورم دي مين تيرم معناتها القيم من اجلهم لا فونكسيون تساوي 1. دوك انت هنا اش دير شوفوا مليح تقبض ا كومبليمون بي كومبليمون معناتها تروح عند الا ايتيغال 0 والبي ايتيغال 0 داكور. شوفوا مليح وين الا ايتيغال 0 دوك عندك هاد لاكاز و ا ايتيغال 0 بي ايتيغال 0 عندك هاد لاكاز. دوك عندك زوج تاع لي كاز من اجلهم الا والبي يساوي 0 0. هايلا كاينه هادي كاينه هادي معناتها هادو زوج. دوك انت اش دير هنا 1 ودير هنا 1 داكور. تقول لي استاذ كيف؟ دوك نفهمك علاه باسكو علاه انت كي تكون مثلا كون راه عندك العمليه العكسيه ودرت هاد لو ريغروبمون هنا اش تقول لي ما تغيرش هنا في اللي ما تغيرش هنا نيشان ولا لا. هذا الريغروبمون واش يعطيك هاد لو تاب. شوفوا مليح كي تريغروبي هنايا هادو زوج وتقول اللي ما تغيرش هنا هو الا بصح هنايا مين تيرم معناتها دير ا كومبليمون هايا لا. في اللي ما تغيرش هنا هو البي بصح هو البي راه بالزيرو معناتها دير له كومبليمون هاولا.
معناتها هذا الريغروبمون عطاك هذا لو تيرم. دوك هذا لو تيرم يعطيك هذا الريغروبمون، معناتها يعطيك هنا وهنا. بنفس الطريقه نكمل الاخرين. هيا فازي. دوك شنو ندير هنا؟ قال لك دوك ا بي كومبليمون سي كومبليمون. دونك تحوس عند ال A est égal à 1 B0 c'est 0. donc B0 c'est 0 راهي لا، و A est égal à 1 هاي لا، معناتها ال 1 يجيك هنا. داكور. ensuite قال لك A B كومبليمون سي معناتها 1 0 1. donc 1 0 1 هاي لا، donc تجيك هنا. donc هنا تحط ال 1 تاعك. داكور. فوالا. donc une fonction الا كان هادو هما لي تيرم تاعها عطاوك لي 1 هنا، الاخرين غادي تعطيك اوتوماتيكمون دي زيرو. donc هنا تحط دي زيرو. داكور. donc شنو ندير لو ريغروبمون. بلي انا هذه ما خدمتش كاع بها، خدمت غير بهاد لابارتي. معناتها بهاد لابارتي لازم نلقى هذه. داكور. donc شوفوا انا كي ندير هاد لو ريغروبمون شنو ندير. اللي ما تغيرش هنا ما كانش باسكو ا تغيرت. في اللي ما تغيرتش هنا اللي هي بي كومبليمون. donc هذه تعطيك بي كومبليمون. شوفوا مليح الريغروبمون هذا عطاني بي كومبليمون. هاي داكور. هذا مكان. donc هذه هي كيفاش تحصلت على هاد لابارتي. داكور. رسمت لها اون طاب دو كارنو تاعها بهذا الشكل وتحصلت على النتيجه هذه. بنفس الطريقه غادي ديروا 2 وديروا 3. دونك 2 كاينه اكس اي زد، معناتها عندكم 3. هنا ثاني تخرج لكم طابل فيها 8 تاع لي فالور. داكور. دونك تيليميني الكومبليمون تاعك تتحصل على هذه النتيجه. دونك تيليميني دير 2 كومبليمون هنا، كومبليمون في الايغاليتي الاولى وفي الزوجه. دونك هنا تجزأ الكومبليمون تولي لك اكس كومبليمون زائد اي كومبليمون زائد اي باسكو الكومبليمون مع الكومبليمون يروح. داكور. وهنا تبقى لك غير هادو داخلين. وهنا ثاني راهي سو فورم دو مينتر. دونك هنا شنو تولي دير؟ تقبض اكس كومبليمون معناتها 0 1 وتروح عند 0 1 وتحط 1. ايا وتبدا تعمر في لاطاب تاعك. كي تكملها كاع دير لي ريغروبمون. غادي كي دير لي ريغروبمون وتخرج لا فونكسيون سامبليفي غادي تلقى هاد ليكسبريسيون. غادي تلقى هاد ليكسبريسيون. فوالا. كاينه غير هنايا بوتيت ما غاديش تبان لك، ولكن هنايا راهي كاينه ا و بي و سي و دي. داكور. باسكو هنايا كاينه الا و البي. داكور. سي ماهيش باينه ولكن كاينه سي. دونك هنايا يوتيليزي 4 فاريابل. داكور. فوالا. دونك هنايا دو بريفيرونس تستعملوا 4 فاريابل. داكور. علاه هي سي فري غادي يكون تخدموا بثلاثه تخرج لكم، ولكن نتوما استعملوا 4 فاريابل باش تتعلموا ترسموا لا طاب دو فيريتي تاع لا طاب دو كارنو تاع 4 فاريابل. داكور. وكيفاش ديروا ريغروبمون تخدموا بها. دونك هنايا انا ننصحكم هنا باش تستعملوا 4 فاريابل، ولو انه ما راهيش باينه بلي 4 فاريابل. ما راهيش باينه وما راش فارضين عليكم 4 تاع لي فاريابل. فوالا. دونك كانت هذه بالنسبه لا بارتي 2 من ليكزارسيس نيميرو 1. نروح ماتنون ليكزارسيس نيميرو 2. Exercice numéro 2, قال لك trouver les 4 formes canoniques des fonctions f1, f2, f3 représentées par la table de vérité suivante. Voilà, donc هنا غادي ندخلوا في les formes canoniques. D'accord, les formes canoniques. Donc les formes canoniques. Donc exo 2. Donc نبداو بال f1. Donc f1 ندير هنا entre parenthèses donc a b c parce que في les formes canoniques لازم نبريسيزي les variables. Donc A, B, C. Donc هذه est égal. Donc les formes canoniques كما قلنا لكم كاينه لا بروميير. donc باش نكتبها لكم هنا هكا. donc لا بروميير تبع اليمين تاع. La deuxième تبع لي max terme. La troisième تخرجها من la première. و la quatrième تخرجها من la deuxième. فوالا. دوك ال F1 تساوي. دوك هنا غادي نستعمل لا فورم réduite. دوك تساوي somme. داكور. شنو عندي؟ دوك هنا جو في نيميروتي 0 1 2 3 4 5 6 7. انا هادو مين جبتهم؟ 0 0 0 هي 0 0 0 1 هي 1 0 1 0 هي 2 0 1 1 هي 3 1 0 0 هي 4 1 0 1 هي 5 1 1 0 هي 6 1 1 1 هي 7. تري بيان. دونك الان لا فونكسيون تاعي اش تساوي؟ شوفوا مليح. تساوي 0 1 3 4 5. دونك 0 3 4 5 قلنا تري بيان 0 1 0 وال 1 باردون 0 وال 1
3 و 4 و 5. دونك تساوي سوم 0 1 3 4 5. دونك هذه تنتعدل جوست على باسكو هما ما فرضوش عليا قال لك كي دايره لا فورم. هذه لا فورم ريدويت قريناها ديجا في الكور. هذه سي لا فورم ريدويت معناتها اولي باش تكتب لا فونكسيون تاعك بدلاله لي فاريابل تكتبها غير هكا. هذه بالنسبه لا بروميير. هذه بروميير فورم كانونيك وتساوي بي. داكور هنا نتبع لي ماكسيم. دونك لي ماكسيم معناتها هذه وهذه. دونك هذه سي 2 6 و 7. دونك تساوي بي تاع 2 6 و 7. داكور دونك هذه سي لا دوزيام فورم كانونيك وتساوي ماتنون troisième و quatrième كما قلنا لكم ما تنجموش تكتبوهم بلا فورم ريدويت. معناتها لازم تكتبهم en utilisant les variables. دونك انا نستعمل لي فاريابل تاعي ونبدا نخدم. دونك لي مينتر دونك الاولى دونك 0 1 3 4 5. دونك هنا نكتب كيما هاك. دونك تساوي ا كومبليمون بي كومبليمون سي كومبليمون زائد directement produit. D'accord. Donc A complément B complément C produit. Donc A complément BC produit. A B complément C complément produit. A B complément C. Donc اش دير هنا كومبليمون فوق كل واحد فوق كل تيرم كوم سا. ومن بعد دير ان كومبليمون جلوبال فوق لا فونكسيون تاعك كاع. داكور بون بيتيت غادي تقول لي تبوزي لي لا كاستيون قال هادو كيف خدمتهم. دوك الاولى لو مين تيرم الاول راه جاي عند زيرو معناتها ا زيرو بي زيرو سي زيرو. وحنا قلنا في المين تيرم من يكونوا لي فالور تاع لي فاريابل 0 0 0 شدي لهم انت دير لهم الكومبليمون. الا لقيتها زيرو درت لها كومبليمون. البي زيرو درت لها كومبليمون. سي زيرو درت لها كومبليمون. نروح عند المين تيرم الزاوج 0 0 1 ها ولا 0 درت لها كومبليمون 0 درت لها كومبليمون الان ما درت له والو. اي انسي دو سويت. معناتها هادو كاع كيما داروا خدمتهم بنفس هذه الطريقه. معناتها خدمتهم بهذه الطريقه تحصلت على هذه. دونك هذه سي لا تروازيام فورم كانونيك تساوي. دونك نروح نخدم باللي ماكس تاعنا. معناتها نخدم بالزيرويات. معناتها نخدم بهذه وهذه. دونك هنا تعطيك دي بلس. داكور تعطيك دي بلس. دونك الاولى هاله. دونك هذه سي ا بلس بي كومبليمون. دونك ا بلس بي كومبليمون بلس سي بلس. داكور وهنا غادي تقول لي كيفاش خدمت. كما هنا شدرت انا من لقيت الفاريابل زيرو ما درت لها والو كيما هنا شوفوا مليح. داكور وكي نلقى الان ندير لها الكومبليمون. البي لقيتها درت لها كومبليمون. معناتها في لي ماكس تاع العكس. معناتها كي تلقى زيرو تخليها وكيما تلقاها دير لها الكومبليمون. دونك نروح للزاوجه. دونك الزاوجه هاله. دونك عندي ا كومبليمون زائد بي كومبليمون زائد سي زائد ا كومبليمون زائد بي كومبليمون زائد سي كومبليمون. بيان سور انت في الكاتريام دير هنا كومبليمون فوق كل تيرم ومن بعد دير ان كومبليمون جلوبال لا فونكسيون تاعك وتتحصل على كاتريام فورم كانون. فوالا دونك هذا مكان. هذه هي الطريقه نجبد بها لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام اي لا كاتريام. دونك نعاود ناكد لا بروميير ولا دوزيام نجم نكتبهم بهذا الشكل بهذه الطريقه معناتها لا فورم ريدويت باش نربح الوقت. بس على تروازيام ولا كاتريام لا لازم لا فونكسيون تاعي تكون بهذا لا فورم باش نتحصل على لا تروازيام ولا كاتريام. فوالا دوك هذه بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 2. بيان سور هذه لا بارتي 1. دوك تبقى لكم الاف 2 والاف 3 تخدموهم بنفس الطريقه. داكور الاف 2 والاف 3 تخدموهم بنفس الطريقه. باردون نورمالمون هنا غلطنا باسكو خدمنا الاف 3. هذه الاف 3 هذه سي الاف 3 اللي خدمناها. داكور دوك تبقى لكم الاف 1 والاف 2 باسكو الاف 3 هي اللي كنا نشوفوا لها في لي فالور باش كنا نخدموا اف 3 ماشي اف 1. فوالا دوك هذه بالنسبه لاف 3. اف 1 اف 2 تخدموهم بنفس الشكل معناتها بنفس الطريقه تخدموهم. داكور نروح لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون اش قال لي؟ قال لك تروفي لا فونكسيون باردون لا فورم لا بروميير اي دوزيام فورم كانونيك دي فونكسيون سويفونت. ايوا هنايا عطاوني دي فونكسيون وقالوا لي جبد لا فورم كانونيك. هنا عندكم ثلاثه تاع الاختيارات. عندكم 3 شوا. لا بروميير الجبريكمون معناتها بلا ميثود الجبريك. لا ميثود الجبريك كي دير دوك نعطيكم هنا اكزومبل. هنا ديجا غادي تروماركي بلي راهي مكتوبه على شكل مين تيرم. تري بيان راهي مكتوبه على شكل مين تيرم.
كيما هنايا تفيريفي اول حاجه تفيريفي لي فاريابل. دوك كيما هنا عندك الا والبي والسي والدي. تري بيان. دوك هنا عندك الا والبي والسي والدي. دوك لا ميثود الاولى الجبريك اش تقول لك مثلا عندك هكا ا كومبليمون زائد ا بي كومبليمون دي زائد بي سي كومبليمون دي زائد سي دي كومبليمون. داكور. دوك لا ميثود الجبريك اش تقول دوك هذه شويه طويله بصح تعطيك النتيجه. اش تقول لك كل تيرم دير له ان اكلاطمون باش تتحصل على لي فاريابل الناقصين. داكور. مثلا انت هنا عندك دي مين تال معناتها لازم غادي ترده سو فورم بروميير فورم كانونيك باسكو لا بروميير فورم كانونيك عباره عن دي مين تال. تري بيان. دوك اش دير انت تقبض مثلا هذا لو تال ا كومبليمون شي يساوي دوك تنجم دير كيما هكا ا كومبليمون في بي زائد بي كومبليمون. خليه بي زائد بي كومبليمون يعطيك 1 في ا يعطيك نفسه في ا كومبليمون يعطيك نفسه. انت هنا اش دير ديستريبي اش تساوي هذه تساوي ا كومبليمون بي زائد ا كومبليمون بي كومبليمون. معناتها الترم شوفوا واش كان خاوي ما فيه اوكين فاريابل ولا تدروك فيه اون فاريابل. من بعد نفس الشيء تقبض هذا مع هذا تزيد له دي مثلا تزيد له السي شنو يولي لك ا بي سي ا كومبليمون بي سي زائد ا كومبليمون بي سي كومبليمون. داكور. وهذا ثاني يولي لك ا كومبليمون بي كومبليمون سي زائد ا كومبليمون بي كومبليمون سي كومبليمون. معناتها هادو داكور وراو لك 4 وهي رايحه. معناتها كل مره شدير تقبض الترم اللي ناقص منه فاريابل وتزيد له لا فاريابل زائد العكس تاعها زائد الكومبليمون تاعها. كل مره تقبض فوا دير ملتيبليي. معناتها كل خطره تقبض الترم ودير له برودوي لا فاريابل اللي راهي ناقصه في الكومبليمون تاعها. دوك هذه غير مع الا دوك غادي تجيكم شويه طويله بس غادي تعطيكم نتيجه. دوك هذه طريقه واحده. الطريقه الثانيه انك ترسم لا طاب دو فيريتي. معناتها تقبض هاد لا فونكسيون ترسم لا طاب دو فيريتي تاعك تقبض الا كومبليمون بعد الا بي كومبليمون دي تخرج لها كولون بي سي كومبليمون كولون سي دي كومبليمون كولون بعد الاف هي لا كولون الاولى زائد الزوجه زائد الثالثه زائد الرابعه. داكور. معناتها هنا تحوس من يكونوا كاع دي زيرو يعطيك زيرو وحده فيهم تكون ا تعطيك ا وتبدا تعمر. من بعد صاي تتحس على ان طاب دو فيريتي فيها 16 فالور تحوس عند الان تخرج المين تيرم تخرج البريمير فورم نورمال كانونيك لي ماكسيم تخرج لا دوزيام فورم كانونيك. هذه لا دوزيام ميثود. لا تروازيام ميثود تخدم بلا طاب دو كارنو. معناتها صاي دوك رانا تعلمنا لا طاب دو كارنو. واش غادي ندير انا غادي نرسم لا طاب دو كارنو تاع هذه. دوك لا طاب دو كارنو فيها 16 فيها 4 هكا. دوك شوفوا لا طاب دو كارنو شحال ساهله باسكو قلت لكم سي مانيفيك لا طاب دو كارنو باسكو فريمون تسهل لنا الامور بالبزاف. دوك شوفوا مليح. دوك هنا عندي ا بي سي دي. داكور. عندي 0 0 0 1 1 1 1 0 0 0 0 1 1 1 1 0. نروماركي بلي هادو راه مكتوبين على شكل مينتال. معناتها غادي نعمر دي ان هنايا. داكور. نجي دوك ا كومبليمون شنو معناتها ا كومبليمون. داكور. معناتها نحط دي ا وين كاين الا فيها زيرو وراهم لي كاز اللي فيهم ا زيرو كاينه هادو زوج. داكور. كاينه كاع هاد لا لين فيها ا كومبليمون هايله وهاد لا لين فيها ا كومبليمون. دوك هادو كاع نعمر فيهم دي ا. علاش باش كي دير هاد الريغروبمون شوفوا مليح كون ندير هكا ريغروبمون ونخرج هاد الريغروبمون واش يعطيني لو تيرم يعطيكم اللي ما تغيرش هنا في اللي ما تغيرش هنا اللي ما يتغيرش هنا كاين ا كومبليمون واللي ما تغيروش هنا راكم تشوفوا بلي كلشي تغير. معناتها لو تيرم هذا يعطيك ا كومبليمون ها والو. من بعد تروح للدوزيام ا بي كومبليمون دي. شنو معناتها ا بي كومبليمون دي تروح هنايا تحوس على ا ايتيغال 1 بي ايتيغال 0 و دي ايتيغال 1. دونك 1 دونك 1 0 هاهي لا 1 0 هاهي لا والدي لازم يعطيك الان معناتها هذا وهذا. معناتها هاد لاكاز باسكو الانترسيكسيون تعطيك هذه مع هذه. دوك هاد لو تيرم ا بي كومبليمون دي راه جاي هنا مع هنا. ها ندير هنا 1 وهنا 1 وكل مره انت ماذا بك كل مره دير هاد العفسه. علاه باش تفيريفي دير الريغروبمون. شوف اللي ما تغيرش هنا هو ا بي كومبليمون في اللي ما يتغيرش هنا هو دي ا بي كومبليمون دي ها والو. دونك انت راك نيشان ما راكش غلط. فوالا نروح ماتنون للثالث بي سي كومبليمون دي. بي سي كومبليمون معناتها بي ايتيغال 1 يعني في هادو زوج تاع ليلين. سي كومبليمون دي معناتها 0 1 0 1 معناتها عندك هادي مع هادي. داكور. عندك هادي مع هادي. دوك هادي راه فيها 1 صاي ما كاش مشكل خليها كيما راهي زيد غير زوج. علاش انا ندير نفيريفي اسكو راني غلط ولا. كون ندير هاد الريغروبمون دوك اللي ما تبدلوش هنا هما سي كومبليمون دي اللي ما تبدلش هنا هو البي سي بون راني نجيست.
داكور. التالي هو سي دي كومبليمون، سي دي كومبليمون. دونك سي معناتها 1 0 سي دي كومبليمون معناتها كاع هاد لا لين داكور 1 1 نزيد هنا 1 ونزيد هنا 1. نشوف اسكو هاد الريغروبمون يعطيني سي دي كومبليمون. وي هنا كاع تغيروا، هنا اللي ما تغيرش هو سي دي كومبليمون. ها هو. دونك لا فونكسيون تاعي خدمت لها لا طاب دو فيريتي رابيدمون بارابور لا طاب دو فيريتي ستاندار. راكم تشوفوا بلي هذه تربحكم بزاف الوقت. دونك انت شاد دير هنا دي زيرو بيان سور داكور. مادنو غادي تقول لي بصح واش العلاقه بين لا بروميير فورم كانونيك ولا دوز. كيما وريت لكم من قبل، وريت لكم ديجا باللي كي تبغي ترقم هنا مثلا كنا نبغي نرقم لي فالور. دوك هنا عندك الزيرو 1 2 و 3 4 5 6 و 7 8 9 10 و 11 12 13 14 و 15 داكور. هاك تحصلت على لي فالور في كل مره شي يساوي. دوك انت شادير ها اف 1 تساوي لا سون ونخير لي مين تاع دوك لي مين تاع وراهم. دوك 0 1 2 3 4 5 6 7 7 9 10 11 13 14 فوالا. دوك 0 1 2 3 4 5 6 7 8 دوك من 0 حتى ل 8 باردون حتى ل 7 باردون ل 8 لا داكور حتى ل 7. من بعد عندنا 9 و 10 و 11 9 و 10 و 11 داكور وال 14 و 13 و 14 فوالا و 13 و 14. هاي لا بروميير فورم كانونيك. نروح لا دوزيام اللي هي بي تاع من تاع الزيرويات. دوك الزيروات عندك في الدوز في الكانز وفي الويت. دوك الويت 12 15 دوك ويت 12 15 داكور. تبغي تفيريفي راك غلط ولا لا شادير داكور. نبغي نفيريفي لازم لي شيف اللي ما نلقاهم هنا لازم ما نلقاهمش هنا. باسكو علاه لي شيف اللي يكونوا في الدوزيام مستحيل باش يعاودوا يكونوا في يكونوا في البريمير، مستحيل باش يعاودوا يكونوا في البريمير. سي بور سا انت تفيريفي لي شيف هنا ما لازمش تلقاهم ريبيتي هنايا. هذا ما كان معناتها باش تفيريفي لا بوتيت تكون غلط بوتيت غلط درت الويت هنا عاود خرجته هنا مثلا هنا تعرف بلي راك غلط. الويت ما ينتمي غير لوحده فيهم ما ينتمي لهمش في زوج او ميم. فوالا دوك كانت هذه طريقه ولا طرق باش تخرجوا لا فورم كانونيك. دوك سوا بلا ميثود الجبريك راني وريتها لكم سوا بلا طاب دو كارون معناتها تكون عند باردون لا طابل دو فيريتي ستاندار تكون عندك بعدا تقبض لي مين تاع الماكسيم تخرج بريمير دوزيام ولا كيما شفتوا دروك لا طاب دو كارون. باسكو على لا طاب دو كارون فيها هذيك لاستيس من يكونوا هنا سو فون دو مين تاع سامبليفي تنجم تخرج لهم لي فالور تاعهم ديريكتومون في لا طاب داكور كيما وريتكم دروك لاستيس ايوا تخدموا عادي. هذا مكان دوك بلا ميم ماتود لا ميم دو لا ميم فاصون تجبدوا الاخرين. كيما هنا مثلا اش غادي تساعدكم لي ماكستير داكور. هنا غادي تساعدكم لي ماكستير. بون هنا نورمالمون كاين برودوي هنا نورمالمون كاين برودوي داكور نجمو تريكتيفو عندكم تخدموا داكور. دوك هنا كاين برودوي دوك كيما هنا راهي عباره عن ماكستير. دوك انت كي ترسم لاطاب دو فيريتي تاعك هادو تعمرهم زيرويات معناتها تروح عند الزيروات ودير زيرو داكور والاخرين تحط فيهم دي 1 وتخدم فوالا. فوالا دوك ماتنو قال لك بروفي لي زيكيفالونس سويفونت. دوك هنايا عندي هذه تساوي هذه داكور وقال لك بروفي ليكيفالونس. هنا راكم تشوفوا ما شرطوا عليا والو عطاوني لا ليبرتي باش نخدم. دوك هنا تنجم تبروفيهم الجبريكمون معناتها تقبض هذا ديفلوبيه غادي تتحصل على هذه داكور ولا تبغي تستعمل لا طاب دو كارنون بلا ميم ميثود اللي وريتها لكم طوطالور معناتها ترسم لا طاب دو كارنون هنايا راك تروماركي بلي هنايا دي مين تير هنا دي ماكستير مين تير ماكستير مين تير ماكستير راك تشوف معناتها خطره تخدم باللي زيرو خطره تخدم باللي 1 تتحصل على نفس النتائج داكور. دونك مثلا الدو الاول معليش نديرها لكم رابيدمون شوفوا مليح كيما هنايا عندي اكس اي زد معناتها طابل فيها 8 تاع لي فالور هاهي لا اكس اي زد داكور 0 1 0 0 0 1 1 1 1 0. راكم تشوفوا لا طاب دو كارنون فريمون جينيال. كيما هنايا قال لي اكس كومبليمون اي زد دونك اكس كومبليمون اي زد هاهي لا دوك هنا نحط 1 من بعد اكس اي كومبليمون زد معناتها 1 0 1 1 0 1 هاهي لا دوك نجي هنا ندير 1
داكوغ. من بعد عندي اكس اي زد معناتها 1 1 1. دونك 1 1 1 تجي هنا، هنايا نحط الان بيان سور، هنا نحط دي زيرو. داكوغ. شوفوا هنا il faut faire attention معناتها ماشي ترغروبي باسكو علاه راهي عباره عن بريمير فورم كانونيك، معناتها تخرج هكا ديريكتومون لي فالور. داكوغ. لي تيرم ديريكت معناتها ترغروبي هكا غير واحد وحده، ما غاديش دير ريغروبمون باسكو علاه راكم تروماركو هنايا عباره عن دي ماكس تيرم ودي مين تيرم. وحنا شا قلنا لكم ماكس تيرم ومين تيرم ما فيش سامبليفيكاسيون، معناتها تحط لا فالور ديريكت، معناتها تروح عند القيمه تاع تروح عند القيمه صفر، ومن اجلها تجبد لي فالور دي فاريابل، معناتها كانت زيرو تخليها كيما راهي، وعند الان تحط كومبليمون. كيما هنا مثلا اش تعطيك، شوفوا مليح، هنا تعطيك اكس زائد ايكغيك زائد زد، اكس زائد ايكغيك زائد زد، هذه وحده فوا الترم الزوج هذا تعطيك اكس زائد ايكغيك زائد زد كومبليمون، اكس زائد ايكغيك زائد زد كومبليمون، فوا هذا يعطيك اكس كومبليمون زائد اكس زائد ايكغيك زد، اكس كومبليمون زائد ايكغيك زائد زد، فوا والتالي هذا يعطيك اكس زائد ايكغيك كومبليمون زائد زد، اكس زائد ايكغيك كومبليمون زائد زد. دوك نشوف لا اللي عطاتني نفس النتيجه، شوفوا مليح. دوك اكس زائد ايكغيك كومبليمون زائد زد هاهي لا، ايكغيك اكس كومبليمون زائد ايكغيك زائد زد هاهي لا، اكس كومبليمون ايكغيك كومبليمون زد فوالا. كنا ناسين هذا، باردون، هذا كنا مازال ما درناش. دونك فوا هذا اللي هو اكس كومبليمون ايكغيك كومبليمون زد، دونك اكس كومبليمون زائد ايكغيك كومبليمون زائد زد. فوالا. دوك نعاودو ريبروني باسكو هذا كنا ناسينه ما كناش دايرينه، ها ولا داكوغ. دوك نعاودو ريبروني. دونك كنا حابسين عند هذا اكس كومبليمون ايكغيك كومبليمون زد، ها ولا، ومن بعد اكس ايكغيك زد كومبليمون، ها ولا، اكس ايكغيك زد كومبليمون، ها ولا. نورمالمون يخص واحد، وي هذا ما درناش، اكس بلس ايكغيك بلس زد، ها ولا كاع الاول نسيناه، ها ولا، اكس ايكغيك زد، ها ولا. دونك 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 معناتها هادو في خمسه لقيناهم هنايا. داكوغ. معناتها هادي باسكو انا هادي منين جبتها، قلعت بهادي، قلعت بالاولى، قبلت هادو دي مين تاع عمرت لي 1 بعد عمرت لي 0 تحصلت على هادي. دونك هادي سي سون دو فورم كانونيك، هادي لا بروميير هادي لا دوزيام. وبيان سور حنا قلنا لكم بلي لا فورم لا بروميير ولا دوزيام اي سون ايكيفالونت. هادي كنتو قاعدين تخدموا بطريقه اخرى اللي هي مثلا كيما هنا ديرها لا فورم اللي ديت. شوفوا مليح كي تخرجوا هنا لا فورم اللي ديت، هادي اش تعطيك من لا سوم. دونك هنايا 0 1 1 0 1 1 هي 3 0 1 0 هي 2 وهنايا 1 1 1 هي 7. نورمالمون لازم تلقى بي. دوك نتايا لي تيرم لو نومبر دي فالور من تاع 3 فاريابل هما 8 معناتها من 0 ل 7. معناتها هنا لازم تلقى بي تاع 0 تاع 1 تاع 3 تاع 4 تاع 5 وتاع 6. علاه باسكو هادي سي لا رولاسيون اونتر لا بروميير اي لا دوزيام فورم كانونيك، انه لونيون تاع لي فالور يعطيك كاع لي فالور بوسيبل من 0 ل 7. هاي لا 0 1 2 3 4 5 6 7 معناتها كاع راهم هنايا. دوك انت هنا شدير تعاود تحل هادو، معناتها دير 0 اللي هي اكس زائد ايكغيك زائد زد، تحل الان اللي هي اكس زائد ايكغيك زائد زد كومبليمون اكسيتيرا. لازم تلقى هذه، معناتها غادي تلقى هذه. دوك هذه جبدناها بجوج طرق مختلفه، خطره باللا رولاسيون بين لا بروميير ولا دوزيام فورم كانونيك، ولا باللا طاب دو كارنو. داكوغ. دوك هنايا نفس الشيء تجبدوه بهادو. هنا ثاني روماركو مليح راهي عباره عن فورم كانونيك باسكو علاه هذه فيها غير زوج تاع لي فاريابل ا و بي ولا مكتوبين على شكل فورم كانونيك. هادو ديجا راهم دي فورم كانونيك. بار كونت هادي ماهيش فورم كانونيك، لا هادي ماهيش فورم كانونيك باسكو علاه لي تيرم راه ناقص منهم لي زوتر فاريابل. كيما هنا كاين الا والبي والسي. داكوغ. عندكم ثلاثه تاع لي فاريابل. روماركو مليح باللي ماشي كاع فيهم ثلاثه تاع لي فاريابل. سي بور سا هادي تنجموا تخدموها بلا طاب دو كارنو، تجبدوها فاسيلمون. هادي تخدموها بلا طاب دو كارنو فاسيلمون. دونك كانت هادي بالنسبه لي زيكزارسيس من 1 حتى ل 2. دونك بقى لنا ليكزارسيس 3. دونك نكملوه لا بروشين فوا ان شاء الله.
من هذاك الوقت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.